يا هلا ومية هلا بحبايبي ومتابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله يا رب بخير وصحة وعافية. هنا عندنا موادنا حضرتهن، سوي دجاج بالفرن بالچيس مال الشوي، فهاي المواد حضرتهن، هسه اقول لكم عليهن. هنا عندي بابريكا وعندي فلفل اسود ومطحون، بصل مطحون وثوم مطحون. وهسه راح اجيب الملح واجيب البهارات الباقية، بهارات مال دجاج، فخليهن. وهنا عندنا دبس الرمان، وعندي دبس هذا الليمون، وعندي دبس الرمان ومعجون ناخذ من عنده. فتعالوا ويانا نكمل شغلنا. هنا هاي راح اكمل تصوير هنا، فخلي ابلش. هنا نجيب هاي شو اسمه السبع بهارات ويا الملح اخليهم، وهنا الثوم والبابريكا، وهذا بصل مطحون وفلفل اسود. اجيب هذا الليمون اخليه، ودبس الرمان خليه. هسه اخلي لكم المعجون واخلطه وارجع لكم مرة ثانية. هاي الخلطة كملتها، خليت عليها معجون وليمون، هو قدامكم خليته، والدبس الرمان. وهذا الدجاج هسه طلعته طبعا قبل فترة من المجمدة، فهسه راح اخلي عليه الخلطة واطلع الچيس مال الشوي هو هذا. بعدني هسه دا اشتغل، اطلع البوتيته وهذه واخلي وياه مثل شلون بوتيته على بصل ويا هاي الصلصة تكملها. فشوية وارجع لكم، بس احضر البوتيته. ثرمت هذه البوتيته طلعتها، وهذا البصل، فهسه كله راح اخليه وين؟ هنا على الدجاج، بعدين احوله بالچيس. هذا شوفوا، بعدين كليته احوله بالچيس. بسم الله. بيدي أحسن حتى شنو التتبيلة توصل للكل، مو مال أخلي شوكة هاي السوالف. بسم الله. فهذا هسه طلعت الچيس، راح أخليه بالچيس وأرجع لكم مرة ثانية. هذا حولته بالچيس، خليته هو والبوتيته والبصل والصلصة مالته. فهسه راح ادخله للفرن هنا، وورا ما اكمله يستوي واطلعه واراويكم اياه. هنا هذا كملت التمن برياني. طبعا شو اسمه هنا هاي الشعرية، بوتيته وبزاليا وجزر وكشمش ولوز. فهنا سويت التمن واحدة والحشو واحدة، هسه راح اخبطهن سوية. دا اخلي اجا واحد نقذني من الكاميرا اللي هي مريم، خلصت وجتني. هنا أنا هذا حق قلبه التمه. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآل محمد. اليوم ما رادوا بهارات، ما بهارات ما قبلوا. فهنا هذا حشو، الحشو كله طبعا صار جوا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا شوفوا حشو هنا، نعوف يتهدر سوية وبعدين ارجع لكم مرة ثانية. هنا هاي بس عدس خليت وكركم وماجي مال دجاج. فهسه كملت، استوت تقريبا، شوفوها. راح اخلي شعرية، شوية فلفل حار، واحمس بصل ودهن واخلي فوقها، خليها تاخذ لها فورة فورتين، بعدين اطفيها. هنا خليت دهن وبصل، حمسته، خليت الفلفل الحار والشعرية، بس شوفوها شوية وأطفيها، كملت عندي. هذا حبايبي كملته، وهذا طلعته من الكيس هسه، شوفوا تقريبا كله مستوي. سهمكم العافية ان شاء الله، وبعدنا.